اوجه تحية للشباب بصورة عامة بدياله اللي اقول هذا وين بيتهم؟ قانون يقدرون يمشون عليه، اللي هو love what you do and do what you love، اللي نقدر نقول الفن اللي يحبوه، اللي يريد يسووه فد هوايه، مو الاغراض. لا، هواية الفصلة مالتنا. المواهب. اسمع. احنا لبيناها طبعاً. فشي حلو دا يمشون عليه. وبنهاية اللقاء اوجه تحية للاهل والاصدقاء بصورة عامه، واشكر قناة دياله اللي استضافتني بهذا اللقاء، الله يسلمك. واوجه تحية للاصدقاء اللي ساندوني بهاي الموهبه، انا ساندت. اللي هو زيد الدليمي اللي بجرمانه، مستر زيكو من فرقه ال HB، واصدقائي المقربين حسين طبوي، مصطفى سالم، ابن عمي بشار، وسام سلوكي. قبل ما تكمل التحايا، عندكم بالمستقبل القريب اكو فد عمل جديد، اكو فد؟ ان شاء الله احنا ال hip hop يعني نحاول نتقدم به، مثلا نشوف العقد الدوله، وهذا العقد ان شاء الله يعني شلون تقدر نحصله ان شاء الله. دولة اوروبية وبالولايات المتحده، فان شاء الله هذا الشيء ان شاء الله ينجح. ان شاء الله، ان شاء الله كان لك الموفقيه. غني. شكرا أو لك يغني. اليوم ويانا، شكرا. عنده اغنية راب عربي عراقي. هسه حكى شلون قلت لك اياها، تبقى وطني عراقي يحكي عليه وطبق قلت لك اياها. تبقى انت تنضم ليس بالضرورة يعني للفريق ديالك، للشعب العربي ككل يعني. ان شاء الله، ان شاء الله احنا فريق واحد يعني ما فرق ان شاء الله. قاسم سنوبي هذا صديقي في النوم يعني. لهم تحياتهم، نشوفها شلون قاسم. ما نقدر. ما نقع يعني زنجي او اخوي. شكرا لك. مشاهدينا الكرام، ابقوا ويانا، راجعيكم بعد الفاصل، لا تروحون بعيد. صوري لهم اغنية.